السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يا جماعة راح نلعب لعبة ماينكرافت سلسلة single player، الحلقة العاشرة. طبعا اليوم رحلتنا إلى النذر. طبعا يمكن أغلبهم منتظر إني أروح النذر، وإن شاء الله الحلقة إن شاء الله تصير ممتعة، وإن خليكم مع الفيديو مشاهدة ممتعة. Okay يا جماعة، okay جهزت أغراضي اللي أحتاجها ومعي ال obsidian. Okay، وناقصنا نسوي ال flint يا جماعة. لحظة، أنا عندي ذا اللي هو flint، عندي مليون يا أخي يا الله. طبعا معاي يا شباب، طبعا ما راح بيظهرون معي في القناة، بس قاعد يلعبون طبعا. Okay يلا بسم الله، هنجهز يعني قبل ما نروح النذر يعني ونشغل بوابة، نجهز يعني امورنا، في اشياء يعني نحتاجها يعني. Okay يا جماعة الخير، يلا. Okay يا جماعة، طبعا جهزنا امورنا ومعاي دروع حق ذا ومعاي gold عشان نتقايض مع ال piglins يا شباب. ترى صور مقطع يعني. Okay، ما ادري وين بسوي البوابة، بسويها مقابل البيت عشان يعني اذا مت او صار لي حاجة ان يلا. بوابة النذر راح اخليها مو باي بوابة ان شاء الله. يلا، واحد، اثنين، ونحط هنا ونحط هنا. Okay، ثلاثة، ونحط بلوكة. يلا، ما ادري اذا صح ولا لا. واحد، اثنين، اذا على ما خاب ظني والله. بشرب. 15 15. يلا. 15 8. واحد، اثنين، ثلاثة، وبسم الله نشغل بوابتنا يا جماعة الخير. اوبا، شغلناها، شغلنا بوابة النذر حقتنا. Okay، قبلها نسوي هنا يم بوابة نذر spawn point، عشان اذا مت ما اروح اتعب روحي، اروح من هنا عشان لا تروح اغراضي بسرعة. بسم الله، الى بوابة النذر. بسم الله، الله يعيني. وين برسبن؟ Okay، oh my God، رسبنا فوق الشجرة. Okay، biome ازرق، حلو. لحظة، بسم الله. هلا يلا يا piglins. أوه صح، نسينا نلبس ال gold يا جماعة. انا بعرف اقول. Okay، السلام عليكم. عاد يا جماعة صلوا على النبي، عاد يعني انا صديقكم، يعني المفروض تعتبروني زي اخوكم يعني اذا تقدرون. يا عيال يا عيال، كلهم على الخنزير. شوفوا المصارعة اللي قاعد تصير. يا الله، الله يصبرنا عليكم بس. Okay، نبي نجمع الخشبات الجديدة عشان ايش؟ لا احتاجناهم في المستقبل، يعني يمكن نغير لون بيتنا على الاقل. Okay، بالذات بروح عند ذاك اللي شجرة زرقاء، عشان اكتبوا لي تحت تعليقات تبوني يعني يا جماعة. Okay، يعني باخذه عشان يعني احتياط لغيرت شكل البيت او غيرت ارضية البيت. يعني ما اتوقع بغير لون البيت، يعني بخليه لون احمر، يعني ما مو لهالدرجة يعني يا جماعة، بيصير لحجي يعني. يعني okay، بعد حظي زين رايح النذر عشان ايش؟ الكوارتز. وسلم على الشطاف بس. شد صواريخ. السلام عليكم يا جماعة. Okay يا جماعة الخير، يعني لا تسوون لي شيء، انا بالذات الخنزير ذا قاهرني يا اخي، يعني ود يعني لازم يعني بيحقد عليك، يعني ليه ما ادري. ايه قتلوه قتلوه، يستاهل يستاهل، كفو عليكم، رب انكم جيش كفو. ما يسوون لي شيء. السلام عليكم يا جماعة، كيف حالكم؟ عساكم طيبين. لكم تقتلني بعد يا اخ، تقتلني انا ولا اي؟ تقتلني ولا اي؟ من تقتلها بعد؟ يا جماعة بعطيكم gold، يا جماعة بعطيكم gold يا جماعة. ها ان شاء الله انك تعطينا زي اشياء يعني زينة. عطنا. عطني شيء على الاقل. الله يا شيخ، ايه عطني شيء حلو يا اخي، عطني اشياء حلوة يا اخي. ذا يعطيني خيوط الثاني حلو، arrows حلو، عطاني arrows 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 عطاني. تسوي مهارة، يلا ها. هلا يا خنزير. تبي لف. ابلع ابلع. أيوه أيوه، والله يلعنه، الله يلعنه والله. هذا ما ودي اطقه لانه اذا طقيته راح يصير مصيبة. لا لا، هي ورع ورع كلب ورع والله. هاي الله يلعنه. okay، عندكم قلعه يا جماعة؟ نبغى قلعه يعني يا جماعة، يعني لو سمحتوا، يعني جاي النذر المفروض تكرموني ولابس gold يعني زيكم زيكم، تسوون لي هالحركات يا اخي، يا ما تستحون على وجهكم والله. بيكون بيقتلني ذا، حسبه بيقتلني، بس ذا اذا دمجت، اذا قتل، اذا اعطيته بس واحدة يقتلني يا اخي. انا ما بسوي لهم شيء. okay. شوي احسن. كفو كفو، قتلوه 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 قتلوه، يستاهل يستاهل، قلعته قلعته قلعته، يستاهل. خلينا نلعب لعبة ثانية يا اخي، ما نبي حركات، ابى العب جوال خلاص بطلوها. يا okay، حلو حلو، هذا الشيء راح يفيدنا. okay، ما عليش ما عليش يا جماعة الخير. يا اخي يا اخي، ايش تبي فيني؟ ايش تبي فيني؟ يا اخي ايش تبي فيني؟ okay يا جماعة، بضطر اني بشوي gold عشان اقايض ال piglins، وراح يعطوني اشياء مرة مرة خرافية. okay يلا، الحين قاعد بجمع من هذا اللمبة، مو بهذا glowstone، هذا يعني غير عن ال glowstone، يعني يشبهه بس هذا ينور لك على الاقل. فانا باخذه يعني بيفيدني هذا يعني في ال كيف في اذا بنينا شيء غرفة مشتركين كذا، هذا يعني هذا راح يصير يعني زينة رهيبة يعني. okay 5 انا عندي من ذا. يلا يلا يا جماعة، لا حد يضربني، انا لابس gold زي زيكم، بس انا ما ادري ليش شلون غريبة يعني، عاد ما في حد طقني يعني، غريبة ولا انا يعني صدق يعني لابس gold ولا. بس يا جماعة الخير انا كفي ذا اللي عندي. okay بسوي لي طريق هنا، فانا بسوي لي طريق يعني، وان شاء الله الحلقة الجاية يا نكمل او الحلقة اللي بعد الجاية. يا عيال لقينا enderman يا اخي، ال ghast موتني، الله ياخذه الله ياخذه والله والله والله. شوف ايش سوى فيني الكلب، خلاص فاز فاز، خلاص فاز. شوف ايش سوى فيني الكلب. يلا عيد مبارك يلا. 10-9 لو انك عزت. الحق الحق الحق، عاد شكله انقلب ال اللي سوى لك يلا عيد مبارك وفزع. لا يا حبيبي ما في عيد. ما يلا يلا انا جبت. انا الحكم. لا اغلب مواردي راحت، لا. 10 10 10. راحت اغلب مواردي يا الله. شلون اجل انا حاطه peaceful عشان كذا يعني ما بيقدرون يسوون لي شيء يا اخي. ليش راحوا كل اغراضي؟ للمرة المليون تروح كل اغراضي يا الله. آي! الله يرحمني الله يرحمني الله يرحمني. لا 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 لا، ماني خلق اموت، يا انا ميت انا ميت يا الله يا الله يا الله. مع هالنذر ذا يا الله، والله والله انحرقت اغراضي كلها من هال ghast ذا الورع الكلب. 2-1. يعني الحين بيعرف يعني هال ghast ذا يعني راح كل اغراضي. لا يا الله، يعني راح يعني راح السيف ال diamond وما ادري ايش. كم مرة بسوي له بعد سيف diamond بعد يا الله. لازم نرجع لعالمنا. 4-2. okay لقينا. خش كبري غلط. 4-3. ليش حالتنا زي كذا يعني كل مرة نموت؟ لا عادي. يعني عاد لو سمحتوا عاد ما عندكم قلعة شيء عاد يعني زهقتونا ترى. برا برا عليك والله برا. على سلمان طيب. يلا يلا. آي. والفايز يتحدانا. 4-4. لا سلمان. 4-3 صح، كانت 4-2 4. طبعا يا جماعة راح نرجع لعالمنا الطبيعي. المرة المليون راحت أغراضنا يا الله، يعني شو أسوي يعني؟ يعني اغلب اغراضي انحرقت يا عيال. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكم والله انت. يا اخي ايش فيك؟ رسبنا في كهف. Damn. رسبنا في ذا العالم، رسبنا هنا. يا اخي شو اللي زعل؟ ابي اعرف الحين وين ذا. انا انبرشت جت هدف وشو؟ خل الحين ابي اعرف يعني يا شباب يعني وين. 4 Okay لقينا diamond طبعا. هلا ابوي هلا ابوي هلا ابوي. بنهاية المقطع يا شباب اللي منكم ضغط like واشتركوا في القناة اذا ما كنتم مشتركين، فعل جرس التنبيهات. طبعا مع الاسف راحت مواردي، كل مرة تصير. طبعا ادم معي مع مسك الختام. ادم طبعا تكلم السلام عاد. عليكم. ايوه عليكم السلام. وحسين بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يمكن توصل بعد مقصر صوتك. وسلمان بعد، هذول ضيوف شرف معانا في المقطع. نشوفكم على خير في مقاطع اخرى، مع السلامة.